سلام سلام، ان شاء الله يا ربي تكونوا بيان وتكونوا بخير وتكونوا مهنيين. كيما شفتوا اليوم جبت لكم لو فريزيي، ان تري بون فريزيي ان بليس فيه بزاف دي روسيت دو باز كيما لا كريم ديبلومات، لا كريم باتيسيير، لو بسكوي لا جينواز، لا بات داموند. دونك ان شاء الله يا ربي هاد لا فيديو تعجبكم وهاد لو فريزيي يعجبكم. شوفوا لا فيديو حتى الاخر، ديروا لي بلان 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 دو جيم واشتراك في القناه تاعي، وانا نقول لكم ان شاء الله نتلاقاو جوست ابري لا فيديو. يلا بسم الله نبداو. باش نبداو بلو بسكوي. دونك لو بسكوي واش نديرو 4 حبات ولاد الدجاج انتي، دي زو انتي 4. نزيدو لهم 100 غرام دو سكر et 100 غرام دو فارين. نزيدو لهم لو سكر ونطلعوهم حتى لو ميلانج تاعنا يبلانشي، يولي بيض ويدوب دو فوليوم. فوالا شوفوا لو ميلانج تاعنا كيش راهو. نزيدلو ان بو دو فاني الله، ونزيد نحط هادوك لي 100 غرام نتاع لا فارين، نحطهم غير بالعقل بلا ماريس. فوالا جي شانجي دافي وراح نحطهم بلو فوي. انا جو بريفير لو فوي غير بالعقل، ميم لا ماريس بيان، مي انا جو بريفير هكذا بالفوي. بصح قلت لكم نروح بالعقل، ما نحبش نعاود نحبط هذاك لو فوليوم اللي درتو. كامل لا كونتيتي نتاع لا فارين. alors ندير لو بسكوي تاعي في لو بلا كي va au four. نسقمو هكذا بيان، كندخلو للفور على 160 درجه ابوبخي entre 8 et 12 minutes. انا لو بسكوي تاعي شوفوا طاب. الوغ جو برون لو سيركل اللي راكم حابين ديروا به لو فريزي تاعكم، وانايا نقطع دو. الوغ جو برون دو، وحده و زوج. خيا نجوزو دوكاتيك لا كريم. نديرو اون كريم ديبلومات. باش نديرو اون كريم ديبلومات لازم نديرو اون كريم باتيسيير دابور. دونك ندير هنايا 1 دمي لتر دو لي، نص ريتله نتاع حليب. جو غرات اون غوز دو فاني. واو ما شاء الله، نحطها كامل في هذاك الحليب ديالي. جو برون لو تو، نخلي والو. نزيد مام هذيك لا فاني نحطها، ونحط الحليب تاعي فوق النار. دوكا ناخذ 4 صفار البيض، 4 جون دوف. نزيد لهم 100 غرام تاع سكر عادي، سكر غلاس. نزيد لهم 100 غرام دو سكر غلاس. جو لي فويت هكا بيان. نو سكر كريستاليزي، سكر عادي. فوالا دوكا واش نزيد لها؟ نزيد لها 30 غرام دو مايزينا، فيكول دو مايس. تحبوا ديروا مواتيي مايزينا مواتيي فارين كيما تحبوا. الا درتو مواتيي مايزينا مواتيي فارين ديروا 20 غرام دو مايزينا et 20 غرام دو فارين، سينون 30 غرام دو مايزينا. انا الحليب تاعي سخن، دونك نديرو هكذا على 2 و 3 فوا في الحليب تاعي. فوالا حتى نكمل كامل الحليب. واش ندير دوكا؟ نعاود نرجع كامل لو ميلانج تاعي في لا كاسرول، نحطها نعاود نرجعها هكذا فوق النار، ونقعد نحرك حتى تقال لا كريم. فوالا شوفوا لا كريم تاعي كيفاش تقالت. واش نزيد لها دوكا؟ نزيد لها 150 غرام تاع زبده.
et je remue bien مليح. سينو نديروها بلو بغا بلونجون، مي اذا حركنا هكذا بيان معليش. ندير دوكا نخلي هاد لا كريم تاعي دو كوتي حتى تبرد، مي نخليها يعني سور البلان طرافاي، ما نحطهاش فريجيدير، يعني تبرد ا une température ambiante. دوكا واش ندير بور لا كريم دبلومات تاعي؟ هنايا عندي 150 غرام تاع زبده ما لازمش تكون دايبه بزاف وبيان سور لازم تكون طريه. نجي هكذا بالباتور، جو فيان لا ديتوندر ان بو. دوكا نحط لا كريم ديالي هايليك، نحط بلا ما نحبس لو باتور، وبيان سور لا كريم تاعي راهي ا تمبيراتور امبيانت. فوالا شوفوا لا كريم تاعنا كيفاش تولي onctueuse. Regardez, et elle gagne du volume. خلاص لا كريم تاعنا elle est prête. دوك نجي نقطع لا فريز تاعي، نقطعها هكذا بالطول هكذا. جو برون وحده من البسكوي تاعي ونقطعها ليجيرمون صغيره على لو كادر تاعي، يعني واحد بتي سنتيمتر ولا ميم با 1 سنتيمتر باش نحط لا فريز. دونك نجي هكذا نقطعها تري بيان. فوالا دوكا جو برون هذاك لو سيركل ديالي ونحط لا فريز، نحطها بهذا الشكل هكذا، نحطها تو لو تور نتاع اون سيركل. فوالا وبيان سور نحطو ديريكتومون في لو بلا اللي نجو راح نسربو فيه. نجيب نحط لو بسكوي تاعي. دونك هنايا عندي ان سيرو اللي درتو بكاس سكر، 2 كيسان نتاع الماء، وخليتهم هكذا حتى عقدوا بيان. كي بردوا جو فيان امبيبي هذاك لو بسكوي تاعي، جو لامبيب بيان. حطيت لا كريم دبلومات تاعي هكذا في اون بوش ادوي، ونجي نحط اون بون كوش نتاع لا كريم. نجي تانيك نحط هنايا انتر لي فريز. نحط دوكا كيلكو فريز كيما تحبوا، سوا تقطعوهم اون بوتي مورسو ولا تخلوهم هكذا. بيان سور لازم سهيله دير لي ديغا. انايا لازم ندير فيديو غاغ، جو فيان هكذا لي زونفونسي ان تو بتي بو. نزيد نجي نحط encore de la crème. يلا soyons généreux, c'est une très bonne crème. الله واش ندير دوكا؟ نجيب هذاك لوطخ مواتيي نتاع لو بسكوي، نجي نحطو هكذا، نعبص شويه ماشي بزاف، غير بالعقل. واش ندير؟ نزيد encore جو لامبيب بيان مليح كي يجي مشرب. دوكا جو فيان فير اون فين كوش نتاع لا كريم، غير رقيقه برك. دوكا نجي ندير لا بات داموند. واش ندير عبر
نتاع لوز مرحي. Une mesure d'amande, de poudre d'amande. نزيد لها une mesure de sucre glace, la même mesure bien sûr. Je mélange le tout. Voilà, هكذا. ندير لها l'arôme نتاع اللوز amer. Quelques gouttes. ونطمها avec un sirop هكذا، un sirop ثقيل حتى كي تولي لي عجينه. فوالا هايدي كاين طمت لي لا بات تاعي، شوفوها une belle pâte. انايا ندير لها كولورون روج. je vais la colorer. هاي ليك لا بات تاعي، درت لها لو روج اللي حبيتو. دوكا نفتحها نكوش هكذا رقيقه. نتني لو فريزي تاعي شويه برك. فوالا اون كوش قلت لكم رقيقه. نجي لو بابي هذا الدبلاني ونجي نحطو فوق الفريزي ديالي. نحط لاباط طامون فوق الفريزي ديالي. بسم الله هكذا. نحي لا دوزيام، ندير هكذا بالحلال. بلا ما نعبز بيان سور على لا كريم. Et hop, c'est bon. Et maintenant pour la décoration, vous le décorez vraiment qui ما تحبوا. انا je sais pas كيفاش راح نديكوريه mais bon. On verra. J'ai fait une petite fleur en pâte d'amande. انايا كملت لا ديكو تاعي. جيسبر كو عجبتكم. دوكا كنحطو في الفريجيدير يبرد شويه افون دو ديمولي. انا جو في ديمولي مون فريزي. جوزت عليه الموس كامل توت اوتور. ان شاء الله يفاز ديمولي بيان. بسم الله. وهكذا نكونوا كملنا لو فريزي تاعنا. ان شاء الله يا ربي يكون عجبكم وعجبتكم هذه الوصفه. حنايا اون سي ريغالي. نقول لكم نتلاقاو دون دوطخ فيديو دون دوطخ روسيت، ونتلاقاو ان شاء الله ديما في ساعه الخير.